من بعد ما عرفتي واش البروفيل ديالك مقبول في لونطري اكسبريس، جا الوقت باش دوز للمرحله الثانيه وهي توجد الوثائق المطلوبه. اللي خاصك تعرف ان الوثائق اللي غادي خصك توجد كتختلف على حساب ليطاب اللي وصلتي ليها في لونطري اكسبريس. كاين بعض الوثائق اللي غادي تحتاجهم غير باش تكري لو بروفيل ديالك، وكاين وثائق اخرى اللي غادي تحتاجها اون فوا تجيك لانفيتاسيون بور لا ريزيدونس بيرمانونت. نبداو بالوثائق اللي غادي تحتاج بور لا كرياسيون دو بروفيل. اول حاجه غادي تحتاجو هو الباسبور. الوغ الباسبور غادي تحتاجو بيان سور حيت غادي تاخذ منه بزاف ديال المعلومات بحال الاسم، السن ديالك، الجنسيه ومعلومات اخرى. ثاني حاجه امتحان ديال اللغه، طبعا الحال على حسب اللغه اللي دوزتي، يا اما فرنسيه يا اما انجليزيه يا اما اللغات بجوج. ثالث حاجه غادي تحتاج وهي ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك كما هضرنا عليها لا ديرنيير فوا. هاد ليكيفالونس كديرها اترافير دان اورغانيزم هنا في كندا، كتصيفط ليه لو دبلوم ديالك بلوس لي رولفي دو نوت، وهما كيديروا ليكيفالونس وكيصيفطوا لك لو ريزولتا على حساب ليتود اللي داروا لهاد لو دبلوم. يا اما كتاخذ لو ميم نيفو، مثلا الا كان عندك ماستر كيعطوك ماستر، اي دي فوا سا بو ايت ديفيرون، تقدر يعطوك مثلا او ليو دو ماستر كيعطوك باك بلس 3 ولا باك بلس 2، فريمون على حساب. حاجه اخرى اللي غادي تحتاج وهي لا نوميناسيون. بطبيعه الحال في حاله الا خديتي لا نوميناسيون قبل ما تكري لو بروفيل ديالك، حيت كما كنا هضرنا عليها في واحد الفيديو، هاد لا نوميناسيون هادي تقدر تاخذها قبل ما تكري البروفيل ديالك. كاينه هاد لا بوسيبيليتي، الا دخلتي اون كونتاكت ديريكت مع لا بروفانس اون كيستيون كيقدروا يصيفطوا لك لا نوميناسيون، وهاد لا نوميناسيون هادي تقدر تزيدها في لو بروفيل ديال كونطري اكسبريس، اي بيان سور كتربح بها دي بوين. حاجه اخرى اللي غادي تحتاج وهي لوفر دومبلوا، بيان ايفيدامون لا ميم شوز بحالها بحال لا نوميناسيون. في حالتي الا كانت عندك اون اوفر دومبلوا غادي تحتاج لو دوكيومون ولا الوثيقه اللي كتثبت بان عندك هاد لوفر دومبلوا، كوم سا تزيدها في لو بروفيل لونطري اكسبريس ديالك. واخيرا غادي تحتاج لا بروف دو فون. الوغ بالنسبه لا بروف دو فون غادي نخلي لكم بيان سور لو لين في صندوق الوصف، به غادي تعرفوا اكزاكتومون شحال غادي تحتاجوا كوم بروف دو فون على حسب عدد افراد الاسره. حاولوا تحطوا في لو بروفيل ديالكم لو مينيموم اكزيجي، مثلا نقولوا vous êtes 2 personnes ولا 3 personnes و لو مينيموم اكزيجي كيطلبوا واحد $16,000، غتحطوا $16,000. et bien sûr par la suite une fois le profil ديالكم يكمل و une fois تجيكم l'invitation pour la résidence permanente، حتى الا كانت لا سوم اللي عندكم في لو كونت il dépasse c'est pas grave. le plus important هو يكون عندكم لو مينيموم اكزيجي. قبل ما ندوزو الوثائق اللي كيطلبوا une fois تجيك l'invitation pour la résidence permanente، نعطيكم جوست une petite précision. هاد لي دوكيومون اللي هضرنا عليهم دابا كتحتاجهم فيزيكمون باش تعمر لو بروفيل ديالك، مي بيان سور ما كيطلبوش لك ابلودي حتى شي دوكيومون، ما كتعطيهم حتى شي بروف على داكشي اللي قلتي، مي بيان سور خصهم يكونوا في يدك حيت غتحتاجهم بار لا سويت. يعني كاع لي زانفورماسيون اللي كتدخل حاول يكونوا لي زانفورماسيون كي سون فيريديك، ما تكتبوش في هذه القضيه باسكو سا بو كريي دي بروبليم بار لا سويت. الوغ دابا غادي ندوزو الوثائق اللي غتحتاجوا اون فوا تجيكم لانفيتاسيون بور لا ريزيدونس بيرمانونت. مني كتجيك هاد لانفيتاسيون ديال لا ريزيدونس بيرمانونت اون بلوس دي دوكيومون اللي ديجا هضرنا عليهم تو تالور، غادي تحتاج دوطخ دوكيومون بور كومبليتي لا دوموند ديالك. وفي هاد ليطاب هادي كما قلنا اون بلوس دي دوكيومون اللي هضرنا عليهم تو تالور اي لي دوكيومون اللي غنهضر لكم عليهم تو دو سويت، دابا في هاد ليطاب هادي غتحتاج انك تابلودي ولا تيليفيرسي هاد لي دوكيومون. يعني كاع لي دوكيومون اللي عندك خصهم يكونوا عندك سو فورما بي دي اف. ديك الساعه كتبدا تدخل في لي بروف، مثلا قلتي لهم عندي ليكيفالونس دا ماستر، خصك تعطيهم لو دوكيومون كي بروف هادشي اللي قلتي لهم مثلا عندك نيفو 8 في تيست ديال الفرونسي، خصك تعطيهم لا بروف ايتترا ايتترا. لي دوكيومون اللي غادي تحتاج اون بلوس، الوغ غادي تحتاج حسن السيره، هي لا فيش اللي كتاخذوا من البوليس اللي كتثبت حسن السيره ديالكم. غادي تحتاجوا كذلك شهاده طبيه. الوغ بالنسبه للشهاده الطبيه غنعطيكم جوست واحد الفكره مختصره على الموضوع، ان شاء الله غادي تجي فرصه نعطيكم هادشي اون ديتاي. بالنسبه للشهاده الطبيه بيان سور كتختلف على حسب البلد، مي نعطيكم ليكزامبل ديال المغرب. في المغرب كاين واحد لا ليست ديال لي ميدسان كي سون اكسبتي اوبري دو كندا. الوغ شنو كنقصد بهاد الهضره؟ اون فوا مثلا كتجيكم لانفيتاسيون ديال لا ريزيدونس بيرمانونت كيقول لك اسيدي خصك تمشي دير واحد فحص طبي كامل فيه بزاف ديال لي كريتير، وهذا الفحص الطبي ما تقدرش ديرو عند اي طبيب. كيعطيك اون ليست، كتدخل لو سيت اوفيسيال ديال ليميغراسيون اللي ديجا هضرنا عليه، كتدخل ليه وكيعطيك على حسب البلد اللي انت فيه كيقول لك هما لي ميدسان اللي تقدر تمشي عندهم باش دوز لو تيست. الوغ انت فاش كتمشي لهاد لو ميدسان كدوز لو تيست ديالك ما كيعطوكش لي ريزولتا، كيعطوك جوست واحد لو نيميرو دو ريفيرونس بانك دوزتي لو تيست، وهما كيتكلفوا ديريكتومون مع ليميغراسيون كيصيفطوا لهم لي زانفورماسيون ديال هذاك لو تيست اللي دوزتي. بالنسبه لا بروف دو فون هذه سي جوست اون بيتيت بريسيزيون اللي هضرنا عليها تو تالور. لا بروف دو فون فاش كتوصل لهاد ليتاب ديال لانفيتاسيون دو لا ريزيدونس بيرمانونت غير خصك تعطيهم لا بروف. الوغ لا بروف سي كوا؟ بيان سور سي لا بانك ديالك، كتمشي تشوف مع لا بانك يعطيوك واحد لو ريلفي بانكير فيه كاع لي زانفورماسيون كي بروف بان عندك لو مينيمال اكزيجي. بيان سور كما قلنا غادي نخلي لكم لو لين في صندوق الوصف تعرفوا اكزاكتومون شحال هي لا سوم اللي خاصكم، تو ديبون دو نومبر دو ممبر دو فامي. غتحتاجوا كذلك عقد ازدياد بطبيعه الحال في حاله الا كانوا عندكم ابناء. غادي تحتاجوا كذلك عقد الزواج في حاله الناس اللي
كيدفعوا كعائله. دي فوا غتحتاج عقد الطلاق الا كان لا بيرسون ديكلاري في لو بروفيل اونتر اكسبريس كديفورسي. دي كا بيان سور كتكون شهاده الوفاه الا ذكرتي في لو بروفيل انك ارمل. بطبيعه الحال في حاله الا كان عندك ابن متبني غادي خصك شهاده الكفاله ولا شهاده التبني على حسب البلد. اي اون بليس دو سا في حاله مثلا الا كنتي كتدفع لا دوموند ديالك اترافير دان انترميديير سواء ان بيرو ديميغراسيون ولا محامي، من بين الوثائق اللي خصك تدفع بيان سور هنا في هذا لو كا البيرو ولا المحامي هو اللي كيتكلف، كيتسمى دوكيومون ديال الوكاله ولا التوكيل، يعني كتعطي التوكيل لهذيك لا بيرسون باش هو كيتكلف لك في لو دوسي ديالك. حاجه اخرى غادي تحتاجوها في حاله ما الا كان عندكم مثلا فرد من العائله عايش ديجا في كندا، كتحتاجوا واحد شهاده القرابه، شي دوكيومون اللي كيثبت بان هذاك السيد عايش في كندا، سواء خوك سواء اختك سواء باك سواء امك. واخر حاجه بطبيعه الحال غادي تحتاجوا تصاور. بالنسبه للتصاور هذا اخر الهم، حيت التصاور كتخليهم في ليطاب فينال كيعطيوكم تصاور بلي ديمونسيون، تاخذ جوست لي ديمونسيون اللي طالبين منك، كتمشي للفوتوغراف وكتعطيه لي ديمونسيون هو كيتكلف. زيد على هذا الشيء الا كان عندك اي دوكيومون اللي كتحس به يقدر ينفعك ولا تقدر تحتاجو بار لا سويت بور اون ريزون اكس و واي، مزيان يكون عندك سو فورما بي دي اف حتى واحتفظ به اون سي جامي تحتاجو. مزيان توجد كاع لي دوكيومون ديالك، كاع لي دوكيومون اوفيسيال اللي جايين من اداره ولا شي حاجه، مزيان يكون عندك سو فورما بي دي اف باش اون فوا كتحتاجها في لو بروسيسوس. حيت دي فوا شنو كيوقع، كتعطيهم كاع لي دوكيومون ان سيغتان مومون كيقول لك فوالا سوا بروفي هادي ولا زيدنا ان دوكيومون، ديك الساعه كيكون انت عندك كاع لي دوكيومون واجدين، صافي كتشد لو دوكيومون كتلوحو لهم، ديك الساعه سي بلو فاسيل ا جيري. بالنسبه لي دوكيومون اللي هضرنا عليهم كاملين، حاجه ضروريه خصكم تردوا ليها البال وهي اللغه ديال لو دوكيومون. الا عندكم ان دوكيومون اللي ماشي بالفرنسي ولا ماشي بالانجلي، ضروري خصكم ديروا ليها الترجمه، حيت الا ما كانتش وحده من اللغتين الرسميتين ديال كندا لو دوكيومون اوتوماتيكمون ما غاديش يتقبل لكم. الوغ بالنسبه للترجمه طبيعه الحال كتشوفوا مع واحد مترجم محلف، هو كيعطيكم لا تراديكسيون، وبيان سور او مومون ديال لو تيليفيرسمون ديال لي دوكيومون كتحطوا لي دو دوكيومون، يعني لو دوكيومون اوريجينال باللغه الاصليه ديالو بلس لو دوكيومون ديال لا تراديكسيون. هادشي كله باش ما يوقعش لكم جوست ان روتار في لو تريتمون ديال لي دوسي، حيت الا وصلهم ان دوكيومون سوبوزو مثلا دوكيومون ديال عقد الزواج باغ اكزومبل، لو كا ديال المغرب كيكون جوست اون عرب، الا وصلهم دوكيومون ديال عقد الزواج بالعربيه اوتوماتيكمون سا فا فير تاردي لو دوسي. الوغ دو بريفيرونس كاع لي دوكيومون نتوما تفليو كاع لي دوكيومون اللي عندكم، الا بان لكم ان دوكيومون كي اون عرب ديروا ليه لا تراديكسيون كوم سا تكونوا هانيين. انت سيدي دابا جمعتي كاع لي دوكيومون، دابا بيان سور اوتوماتيكمون ليتاب سويفونت هي لا كرياسيون ديال لو بروفيل ريالمون. ولكن قبل خليني نقول لك اكزاكتومون لي زيتاب اللي غدوز منها اون فوا تكون في لو باسان ديال لونتري اكسبريس، باش تعرفي اكزاكتومون شنو هو لو بروسيسوس اللي كيدوز منه لونتري اكسبريس اون جينيرال. الوغ اول حاجه اون فوا كتكري لو بروفيل ديالك اونتري اكسبريس، كتلقى راسك في ان باسان، هما كيسميو ان باسان ولا بول. هاد لو باسان هذا كيكونوا فيه بزاف ديال لي بروفيل من غيرك انت، وهاد لي بروفيل كاملين لي زون تيتي اكسبتي بيان سور على حساب لو بروفيل دو شاك. ثاني حاجه كيتعطاك ان سكور، بيان سور كيتعطاك ان سكور على حساب لي كومبيتونس اللي عندك، على حساب لو بروفيل ديالك كومون يلي، وكيتعطاك ان سيغتان كلاسمون. مثلا عندك انت 400 نقطه، واحد اخر عنده 410، واحد اخر عنده 420 ايتترا ايتترا. ثالث حاجه الوغ اون فوا كتكون في لونتري اكسبريس في لو باسان اونتري اكسبريس، اون فوا كتجي الوقيته ديال ليكستراكسيون، يعني باش يصيفطوا دي انفيتاسيون بور لا ريزيدونس بيرمانونت، اوتوماتيكمون كياخذوا الناس اللي عندهم لو مينيموم اكزيجي دو بوان. سوبوزو مثلا لو مينيموم هو 460، الوغ الا عندك 460 ولا اكثر اوتوماتيكمون كتجيك لانفيتاسيون بور ابليكي ولا بور ديبوزي لا دوموند دو لا ريزيدونس بيرمانونت. الا كان عندك اقل من هذاك لو مينيموم اكزيجي اوتوماتيكمون كتبقى كتسنى في لو بول، سوا كتحاول تاميليوري لو سكور ديالك، سوا دون لي اكستراكسيون بروشين كيوقع ان شونجمون مثلا كينقص لو سكور اكزيجي. في هذه الحاله هذه كاينه لا بوسيبيتي انك تجيك لانفيتاسيون بور لا ريزيدونس بيرمانونت. وفقط واحد الاشاره بسيطه بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا لونتري اكسبريس سورتو بور لي كوبل، واحد فيهم كيكون لو كانديدا برينسيبال اي لا دوزيام بيرسون كتكون كونجوان ولا كونجوان. بالنسبه لو كانديدا برينسيبال دو بريفيرونس يكون عنده لو بروفيل الاحسن، الوغ كيكون هو اللي كيكون عنده مستوى ديال اللغات احسن، هو اللي كيكون عنده مستوى دراسي احسن، كوم سا كتربحوا بلوس دو بوان. اي فوالا، شكرا بزاف على التتبع ديالكم وكنتمنى لكم التوفيق وهادشي اللي كاين.